شنو غتعمل؟ هي تما كتسناك. اللهم محمد وسلم. محمد وسلم. شنو عندها؟ واش تمشي لعندها ولا تمشي لعندي؟ نرجع عند ماما. غتمشي معايا لكن عندها. تجي هي تجي. وشكون تجيبها؟ تجيبها l'ambulance. تعرفها هي في الانعاش ولا؟ تعرفها. ها هي فين هي؟ ها هي هضر معاها، هضر معاها، هضر معاها. هي قلت هضر مع اختك، هضر مع الملكة. الو اختي، كيف تينا؟ مزيانه؟ لاباس اختي، مزيانه؟ لاباس الحمد لله، ربي يخليك. ايوا امورك مزيانه؟ شوية الحمد لله. وصلنا عندك؟ هضر مع اختك. اختي شنو عندك اختي؟ شنو وقع لك؟ مالك اختي؟ شنو؟ ما وقع لي والو اختي. واش مزيانه؟ لاباس الحمد لله. انا غادي نجي عندكم اختي. الحق بلاتي واش تجي عندنا، ولكن ماشي تجي عندنا مريم اختي تكمل لينا مريم، ماما راه في السبيطار، انا بوحديتي. كتخنق مسكينه وصافي. كتخنق مريم اختي، ولكن انت علاش اختي كتخرجي؟ علاش مريم اختي خلعتيني عليك هاد المرة؟ علاش مريم اختي حوايجك وطن ما جبرتيش؟ وانا قلت لك اختي، قلت لك هاد المرويكوس هادو طلعوا لي في راسي. انا اصلا اختي ما كرهتش نمشي بحالي في النداق، من تماك نمشي بحالي للسبته. اختي المغرب كرهتو، كاين لا قرايه لا خدمة لا جواج لا والو. ما نمشي بعدا ندير في الخارج. مريم واش تبقى مع با ولا معايا؟ لا مع حتى واحد اختي، انا ما كرهتش نمشي بحالي للخارج. ما يمكنش. عندك باش تمشي للخارج؟ شنو يعملوا معاك؟ غنمشي مع الدراري الصغار بوركيني وديك هذاك. دابا انتينا فين مريم؟ مريم؟ نعم. فين انتينا اختي؟ شنو بلاصة؟ والله ما نعرف اختي. سيدي سليمان ولا سيدي سليمان؟ لا ما كاينش سيدي سليمان، الله اعلم. شنو هاد البلاصة؟ لا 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 لا. كاين كحل ولا عكرينه. هضر معنا معاك انا نحيد الرجلي. صافي دابا هادكا مع راسي. صافي صافي. عاودنا شكون تواصل معاك؟ كيفاش تا جيتي لهنا؟ ما تواصلتي؟ انا صيفطوا لي من فرنسا، عيطوا الجيران ديالي كيعرفوها. انا ما عنديش داك كيف كيسميو له داك سميتو فيسبوك ديال الفيسبوك. عيطوا لي وراوها لي، ما كنشوفها مع داك الوحدة د الليل. بديت كنهضر معاها في الصباح ما حتى ناضو، عاد نوض كنفتش، مشيت باش نقطع الرخصة. عيط نبيرو تاكسي ديالنا، هو اللي اتصل لي بالمركز ديال ال commissariat بالرئيس. هو ملي كنشوفها هي بنتي، ولكن انا عندي الوثائق ديالها ملي شفتها ما جبرت ما نعمل. انا دابا جيت ندي بنتي، وهاد الناس الله يجازيهم بخير وقفوا معانا، مأمنه مضمنه ناعسه واكله شاربه والله الحمد. كانت في واحد الحالة يرثى لها، هزات راسها خرجت امها ما عرفاتها اختها ما عرفاتها، ما كتعيش معايا. ولكن انا لا حول ولا قوة الا بالله. المراة كتهزها اختها، انا ما عندي كيفاش ندير لها. دابا انا غنديها، بغات تجلس معايا تجلس، بغات تمشي عند امها تمشي. شحال هادي ماشي مريم؟ انا مده ماشي مده 9 سنين. 9 سنين ماشي 9 سنين. مع امها مع الزوجة ديالها معايا ضربت معايا 4 سنين، وملي مشات ما وليتش عاد شفتها. كانت كتقرا، مشات هي جراتها لعندها، كتبقى معايا ملكه، عاود داتها. ملي نجحوا في المدرسة ديالهم نقلاتهم من عندها، ما عرفتش المصير ديالهم. هذه كان كيقولوا لي كتقرا في الرباط، هاي ديوانيه، هاي مع شناهي، الاخرى كيقول لك مع بوليسيه مع شناهي، والاخرى عاد واصله للاجازه. وهذه ما عرفتش فاش من niveau فاش وقفتي؟ بكالوريا. بكالوريا فاش حبسات. انا ما فراسي، انا خليتها باقي يلاه باش بدات كتبدلات الشعبة، مشات نقصها الصغير. هذاك العهد اللي عندي هبطنا عندها واحد الوقت، عيط لي عاو مدير سميتو الحارس ديال المدرسة، عيطوا لي جي. اش المنطقة؟ في القصر الصغير لشبه. لشبه تما عندهم واحد المدرسة الثانوية، عندهم ديك دار الطلب وداك الشيء. عيط لي جيت لعندو قال لي هاد العام عندها راها ما جاتش دابا شهرين، وانا نسمح لهذاك شهرين رجعت تقرا تشبر من المنحة ديالك. قال لي انا ما جاتش شهرين. عيطوا للخاوه، الخاوه عيط لي قال لي يا ودي حنا كنسمعوها كتدخل في الهضرة، خافنا عندك لا تكون تسحرات ولا حاجة. ملي جيت لعندو عاود استقبلني مسكين الله يجازاه بخير، قال لي انا نرجعها واخا 6 شهور وتشبر غير المنحة التعاون وهذا وهذا. هذاك العهد اللي عندي صافي. من تما هزات امهم ما بقيتش كنقشعهم، ما كاين لا اتصال لا بتليفون لا الدار لحد الان ما عرفاش طنجه، انا مربي فيها عارفه الزنقة وختها، والدار ما عرفاش فين كاينه هي. علاش انا خليتها عندها عمارة وجوج د الديار والاراضي والقيامه وبزاف د الحاجات وفيلا في مرتين، باعت كلشي كركبات. انا خرجت اخوتي يدي على قلبي، لا درهم لا جوج. نوض يلا كنخدم هنا شوية مع شوية ديال الورد شوية د هذا، وانا كنرقع حتى قالوا موت. كانت كتصيفط الوالدة كتسوق في طنجه كتقول لها مشي، قول لهم الفرحة. الحمد لله مريم داوها الوالدين ديالها. كنشكروا السلطات المحلية والاقليميه، كنشكروا رئيس الخيرية، رئيس الجمعية الخيرية الاسلامية، كنشكركم نتوما اللي بادرتوا في هذا الخير حتى نتوما. كنشكروا الجميع وتنقول الله يوصلهم على خير. وهذا الشيء اللي نقدر نقول. كيف 24 ساعة عادي جدا، انا مولفه هذا الشيء. حنا الحمد لله الحاجة اللي كانت زوينة انهم جاو والديها داوها الحمد لله. هذا هو النجاح في هذه العملية كاملة. واخا كنتي اللحظة ملي جا الاب ديالها كنتي واحد الفرحة واحد دموع ديال الفرحة، كان دموع ديال الفرحة، كانت ما نقولوا هذاك الاحساس الله يسمح لنا من حق الوالدين. يعني الدخلة باش دخل راه بحال اي اب راه خايف على البنت ديالو ولا وليداتو ما شافهاش. هذه ظروف هذه عندهم مشاكل ديال العائلية بزاف. حنا المهم اللي عندنا ماشي المشاكل العائلية بيناتهم، حنا المهم عندنا انهم جاو وتوصلوا بها، وهي دابا الان في يد الوالدين ديالها. donc حنا غنعسو مرتاحين. شكرا لكم مرتاحين. هادشي كتجيب هذاك الاثنين، هادشي كتجيب واحد النهار قال لك سدات عليها ومشات هي والولد اخر، ولد خوها اخر منها داتو على ودلا وهذا، وشدت عليها وخلاتها. عيط لي انا هذاك المدير، هذيك ملكه كتبقى معايا، قالت لي الا ما كانتش اختي غادي نوقفكم في المحكمة. عاد رجعت الاخرى عاد فتحوا لها، وما هي كتنتحر ولا ما نعرف. المدير عيط لي قال لي عندك انتحار لان في هذه النفسانيه وهذا الهضرة وغير كتهضر في هذا، يعني واحد الحالة يرثى لها. واخا فوقاش بدا هادشي؟ هي هادشي كان 12 ولا 13 ولا 14. 2013 كان 2014 ها 2015 9 سنين، 9 سنين دابا تقريبا، لا يكون 2014. اذا تقريبا 10 سنوات. 2014. واخا ما تبعتيش عند شي طبيب نفساني؟ شكون هو؟ انا جيت عندي انا، هي كديها، قال لك كديها عندك الطبيب ديال الحمى كيعطيو لها داك الباستيات كتكيمرا وكتجيبها غابره ما كتخليها، وكتهدى بالمضى. هي كتقول لك السيف، واحد السيف يعني ماضي، واحد المصيبة، واحد شنو هي قد ديما مهديها، كتمهدها بها من بكري ماشي الا اليوم. عاد في طنجه ملي خرجت انا كتباقي عندها يلاه هذاك 13 سنة كانت كتجري عليها. واخا دابا شنو نقدر دير؟ شنو الاجراءات اللي دير؟ شنو غنجري دابا؟ كيفاش غندير انا؟ بيبدا لي ما عرفتش شنو غادي ندير دابا. هاد السيدة انا غنديها عندي، واش غتستطيع تجلس معايا ولا لا؟ هي كتقول لك انا حاليا تمشي عند امها. عرفتي دابا هي كتحتاج العلاج، كتحتاج واحد العلاج. نشوفوا العلاج ما عندنا ما نديرو، شنو غادي نديرو العلاج نشوفوا. واخا عيطتي لامها؟ تواصلتي مع امها؟ لا والو اختها. علاش ما تواصلتش معاها؟ علاش ما تواصلتش مع امها؟ ما كنتواصلش معاها على طول. شفت تما ديك الملكة على طول ما كنتفاهموش، ملي طلقنا صافي. واخا اللحظة ملي جيتي لقيتي بنتك في هذه الحالة، شنو الاحساس ديالك وانت كتشوف البنت في هذه الوضعية؟ ما عنديش انا التليفون لا مشيتي في هذه الوضعية الان شتيها؟ وانا مشيت البارح، واش غادي ندير؟ اللهم قدر، حنا بكينا بالدموع، بكينا بهذا، اش غنديروا؟ ما عندنا ما نديروا، لا عطا الله هو هذا. وانا في البلاصة مش بار الطوموبيل ما قدرتش. انا دابا 5 سنين ما كنخدمش، كاين غير الشوفير دابا ملي شبر الطوموبيل ما تحكمتش، قال لي مشي معاك، ما بغيتش كيما شي يجي معاك الولد وغيسيد معاك وغيجبر لك هذه الحالة. وانا ما عندناش في الشجرة ديالنا لا من الاخوان ولا من الاولاد الاخوان ولا، يعني الشجرة ديالنا موقره ومحترمين، ما عندناش هادشي هذا باش تلاقوا. ما عندكش ابناء اخرين من المراة الاولى؟ من المراة الاولى عندي. ثلاثة. ثلاثة، جوج كبار صغار؟ كبار صغار؟ لا، كبار منهم، هادو هما التالي، هما الاخرانيين، هي واختها هادي الاولى والثانية ديالها ملكه. الاخر واحد في اسبانيا، واحد في المانيا. البنت حدايا مجوجه بوليداتها وكتجوجها الحفيظه ديالي ان شاء الله في راس العام غتجوج الحفيظه. يعني هي تقول لي خالتي وهادي لو كان باش بقات عندي جوجات. الاستاذ اللي كان غيخطبها مني عنده اربعة ولا ثلاثة، جوج ديال الوليدات تبارك الله. اليوم تشوفوا السلطات المحلية الحمد لله برئاسة قائد الباشا، كذلك الشرطة القضائية الحقه بجميع تلاوينهم، كذلك هذا المركز اللي داروا له واحد العناية مركزه وتابعوا الحالة ديالها، كذلك الدكتور نفسية. اليوم واش بغيت تقول لهاد الناس اللي حقا وقفوا، الناس اللي بارطاجاو هذا الفيديو على واحد النطاق اوسع، واش بغيت تقول للناس اللي ساهموا في هذا العمل الانساني من اجل هاد البنت ديالك؟ الله يرحم الوالدين، الله لا يقطع مؤمن، الله يعطينا العوين في الدنيا وفي الاخرة، والله يجازيهم بخير، الله يوقف معاهم مع وليهم مع وليداتهم مع سيرفيسهم مع اوصالهم. الله تعالى وتبارك. ان السيدة هذه ما كانت باش عندها العقلية، واش غتمشي شي بلاصة واش غدير، ولكن امها منتقمه منا. وشنو السبب الحقيقي؟ ايوا السبب الحقيقي لو كانت تعاود هي، السبب الحقيقي هو انا خرجتني على قلبي جوج خوت اخرين ذكورها ما عندها مسيبين في الزنقة، وهذه الثالثة ودابا الرابعة هي في الاجازة، هي ما بين وبين، هي قريبه تسوق فيها حتى لهاد الدرجة هم خايبة. الاجازة دابا هي كتقول لي كتغوت وتبكي، لو كان دابا تكلم وتسمع من عندها. دوز هو دابا تتكلم دابا، هي ما عرفتش كيفاش. بعد هضرت معايا قالت لي راها ماشي في الرباط، هي قال لها شي حد قالوا لها داوها شي مركز في الرباط، نسيت كيف كيسميو له داك. مريم عرفاتك ملي شافتك؟ انا عرفتها فاش تابع. لا هي عرفاتك؟ في البداية باقي في البداية من باولو مرتي هاي خدوج وتلمت عليها، عارفه كلشي. دابا ما كيجي هذاك الشيء هذاك واش فايتها كتخرج بحال هكا ولا ما عمرها خرجت؟ ما عرفتش. دابا 9 سنين ما شتيهاش. 9 سنين باش تمشي هي واختها. دابا اختها بقات كتوصل معايا هاد اليومين، كانت كتبغي تسالم ديك القراية، قالت لي شنو بغات تجي لعندي، قلت لها دابا انا مفوق وانت في طنجه وعندها الاجازة، ولا جات باش تنتقل الملف غادي تضيع فيه. قلت لها صبر، دابا ها هي بالمشاكل، كتقول لي محلتين هادي محلتين ما، يعني بجوج بهم حاله خايبة. دابا هي امها بيدها الزايدة عليها. واخا السلام عليكم، زيد لاله مرحبا. فاطمة.